الخير البنات، السلام عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo، ça sera une vidéo routine. قلتوا لي بزاف ديري لنا روتيناتي وروتيناتي. اليوم رانا الحد، donc ça sera une routine avec moi. على بالكم حنا وعندنا week-end، الزوج تاعي ما خدمش، ناض هو وادم وشربوا قهوة وبدلوا حوايجهم وداروا حاجاكم la toilette، il a fait la toilette، mais انا نضت un petit peu en retard parce que ما رقدتش البارح حتى ل4. Voilà، قلت لكم ما رقدتش حتى 4 تاع الصباح. Il m'arrive des fois وين راني fatiguée mais ما يجينيش نعاس، donc هذا وين نضت et ça commence la vidéo tout de suite. البنات كيما شفتوا j'ai nettoyé un petit peu الكوزينة، ودوكا راني راح نطلع نخمل légèrement les chambres. انا بالحد ما نديرش le grand ménage parce que monsieur يكون في الدار، وكي يكون في الدار مع ادم ما نحكي لكمش الدار تنقلب راسا على عقب. حاب يقول نخمل ولا ما نخملش c'est كيف كيف، mais ندير هذاك le minimum تاع nettoyer الارض حاشاكم، petit peu de poussière، نرونجي les chambres، نفتح les fenêtres et tout، mais pas le grand ménage. حتى يروح يخدم مسيو بالتنين باش ندير le grand ménage. Voilà. شفتوا البنات، خملت شوية شويه، j'ai lancé une machine ومازالت لي la salle de bain نحكها. Les toilettes حاشاكم c'est déjà fait. دوكا راني ندير لهم une petite soupe parce que وقت الفطور، mais انا comme ça fait pas longtemps شربت قهوه، مش حنفطر معاهم. J'ai pas eu le temps نشارك معاكم parce que جاعو، درتها vite fait. Par contre العشاء ان شاء الله راني ناوية ندير كباب، je vais faire la recette معاكم. ومن بعد je pense que راني خارجه، خصوني شوية دوزان نقضيهم. Généralement نقضيو بالجمعة ولا بالسبت، mais comme دوكا رانا في mois décembre و la période تاع العام الجديد و Noël، les centres commerciaux كامل راهم يفتحوا بالحد. Généralement وين نقضيو c'est fermé كيما Auchan، Carrefour، donc راهم فاتحين durant tout le mois de décembre. Je vais profiter نروح نقضي شويه. Je sais pas est-ce que يجوا معايا ادم والزوج ولا لا لا، mais j'espère ما يجوش معايا parce que كي يخرج معنا ادم يبدا يهرب لنا gauche droite، ودوكا ولا يعرف، ولا يروح يجيب الشيكولا ويحطها في ال chariot، يروح يجيب الفاكهة ويحطها في ال chariot، الحاجة اللي يصيبها قدامه يرفدها يحطها، ومن بعد كي حنا نعاودو نحنحوها يبدا يبكي، يبكي une crise de pleurs. المهم ça veut dire ماشي قلقوني كي يجوا، non. يعني صراحة ساعات ادم كي يبدا يزعبط gauche droite، بابا يقول لي قضي وحدك، انا نديه نديه، mais parfois نبقى ادم روح لهنا، ادم بركه، ادم هذاك، كي ندخل الدار نصيب روحي نسيت شحال من حاجه. على بالك بلي je suis sûre ماشي غير انا، حتى نتوما لا خرجتوا ولادكم وهبلوكم، على بالي بلي تدخلوا للدار تصيبوا روحكم نسيتوا حاجة ولا زوج. Donc je vais continuer de fur et à mesure la journée تاعي كامل ان شاء الله. انا راني خرجت ندير قديان خفيف نقضيه، ماشي حاجة كبيرة parce que قضيت له البارح، mais كاين deux trucs نسيتهم. Je vous emmène avec moi. الا قدرت نفلوغي لكم شوية واش كاين جديد تاع المحلات ولا، parce que le centre commercial ما فيهش ستار، pardon، ما فيهش بزاف، فيه غير بالك Mango، H&M، Kiko، ما فيهش حاجة كبيره. Mais الا قدرت راني نفلوغي لكم، الا ما قدرتش je vous reprends في الدار ان شاء الله. دوكا راح نبدا نطيب الكباب. دوكا مازال الحال راهي 5 ولا 5:15، mais ماذا بيا العشاء يطيب على بكري باش نروح نريح شويه. Alors قبل ما نبدا نوري لكم كيفاش راح ندوزن الكباب ديالي، دائما كل ما نقول لكم طيبت فيها هذه plutôt تقولوا لي ورينا كيفاش تستعمليها. Donc هنا عندها le bouton on et off، ومن بعد هنا عندكم le menu باش طيبوا le riz، ولا تحب تقعدوا غير تعبزوا على منيو تحبط لكم غير surtout غير شوفي هذه par exemple تكون عندكم une soupe تحبوا تسخنوها، كاين baby food كي تحبوا طيبوا لولادكم الماكله، كاين هذه mijoter par exemple طيبوا فيها اللحم، ولا vapeur، soupe، yaourt، ولا dessert. Ça fait un four، طيب دير même un four. Donc انا راح نديرها في mijoter، بصح هنا عندي plus et moins، donc راح نقص لها parce que الدجاج دقيقة يطيب. راح نديرها 40. Après نكليكي عليها هنا، راهو rouge clignotant، كي تكليكيو عليها وتبقى stable حاب يقول راح تبدا تسخن. Donc كيفاش راح الحاجة الاولى اللي راح نديرها، عندي طرف تاع الدجاج. شوفوني بزاف نطيب بالدجاج، ما نطيبش باللحم parce que ما نحبوهش لا انا لا راجلي، وادم تاني ما يعرفش يمضغو، مازال ما يمضغوش مليح. Donc اللحم نديروه غير كي ندير طعام، voilà، غير كسكس. واش راح نزيد عليهم حبه بصل. كاين البصل اللي يحبوا يديروه في ال hachoir، يعني يرحوه complètement. انا j'aime bien كي يطيب هكا des petits dés. Voilà، نزيد عليهم شوية زيت، ماشي بزاف parce que على بالكم بلي الجلدة تاع الدجاج déjà تطلق le gras تاعها، donc ما نكتروش. ونزيد لها شوية فلفل كحل، ما نديرش بزاف parce que هذا جبته من الجزائر وبزاف قاطع، كي نطيب به راجلي يقول لي ça pique. ونزيد معاهم عود صغير تاع قرفه كيما هكذا، ولا تحبوا ديروا قرفه بودغ. ونزيد الملح ونخليه كلش يتحمس ولا يتقلى. بعد ما تقلات الماكلة ديالي bien، راح نزيد لها الحميصه ونزيد نمرقها بالماء سخون. نحركها شوية باش نشوف le niveau تاع الماء وين لاحق. نزيد لها شويه. الحاجة المليحه في هاد la machine انه كي تكونوا تقليو ما ديروش même pas الماء، ما تلصقش، حتى ولو تنساوها ما تلصقش. والماء كي نديرو حنا par exemple كي نديرو في القدرة normale ولا في كاسرونه، ماشي كاسرونه، المهم قدره، نديرو الماء بزاف parce que من بعد كي يطبخ يطيب ينشف شوية هذاك الماء. Donc هذه ما تشرب لكمش الماء بزاف، donc ديروا غير vraiment قسمه تحقوا. Donc انا راح نحبس هنايا، pardon الكاميرا ولات floue من la vapeur، ونغلق عليها نخليها طيب. Voilà، وكي طيب تصوني وحدها. وانا علاش نحبها؟ Parce que دوك عندي شغالات نطلع، ما تحمش انا نحبط ليها كي تصوني، ولا كي تصوني وحدها تحبس و automatiquement تشعل هاد القفله maintenir au chaud، الطياب يحبس، mais هنايا تقعد الماكلة تبقى لكم سخونة. Voilà. بعد ما طابت المرقه تاعي نحيت الدجاج خليته de côté، البطاطا تاعي مقلية حطيتها هنا، درت فوقها المرقه وصفيت هذاك البصل اللي طاب والحميصه. دوك نغلق عليها نخلي شوية البطاطا تشرب هذيك المرقه، ومن بعد نعقدها بالبيض والمعدنوس. Alors العشاء تاعي البنات راه واجد، مزية طيبتها البكري باش هكا نطلع نريح شوية. شهيتكم بالجنة ان شاء الله. Alors البنات هذه كانت la vidéo تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم. C'est un petit routine vite fait. نقفل la vidéo. لحقتني هاد la coque راكو تشوفوا فيها، c'est la marque Wupkase. Donc هاد la marque بعثت لي un code pour que je puisse commander هاد le couvre, enfin une coque pour le téléphone, mais malheureusement في le site تاعهم ما كانش اسم تليفون تاعي. Donc heureusement كانوا عندهم في le site تاعهم la marque تاع تليفون تاع راجلي. قلت لكم الا choisi هاد le motif عباك. Merci à la marque Wupkase. Je pense que خلاو لي un code promo ولا والله ما على بالي، نخلي لكم كلش في صندوق الوصف. En plus ما عندهمش غير هاد le motif، عندهم plusieurs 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 و livré partout حتى للجزائر. Donc merci le site Octoly و merci la marque Whoopcase. Merci لكم نتوما على المشاهدة تاعكم، على وفائكم. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.